السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ انا جايه لكم النهارده نعمل مع بعض صينيه بسبوسه. هتكون سهله وسريعه كده وبسيطه، وهنعملها مع بعض. يلا نسمي بسم الله ونبدا معانا. يلا بقى بينا نقول المقادير. معانا نص كيلو دقيق سميد. دقيق سميد غير الاكياس اللي هي بتبقى جاهزه. ده دقيق سميد جايباه من عند العطار وسايب، ماشي، لان بيبقى فيه اكياس سايبه انا ما جبتوهاش، بس انا جايبه دلوقتي دقيق سميد سايب. هنحط عليه معلقه بيكنج باودر، وكوب سكر، وكوب سمنه، وكوب لبن. لازم يا حبايبي المقادير كلها تبقى في مقدار واحد، يعني بمج واحد. يلا بينا يا حبايبي نبدا ونعمل. هنحط دلوقتي معلقه البيكنج باودر على دقيق السميد ونقلبها زي ما انتم شايفين معايا كده. نقلبها كده. ننزل بكوب السكر معانا، نقلبها. بعد كده بقى نحط كوبايه السمنه. السمنه على فكره بس عشان ملحوظه، السمنه بس بنفكها على النار، مش بنسيحها، بنفكها بس، يعني بتبقى عامله بنسيحها. وبعد بقى من كده نقلب بقى الاول السمنه كده، لازم نقلبها كده. ايوه، نقلب الدقيق كده بتاع البسبوسه معانا السمنه في بعض كده. بعد كده بقى ننزل بكوبايه اللبن. نقلب بقى كل المكونات دي ببعضها. وبعد ما عجناها يا حبايبي كده، جبت صينيه مقاس 30 ودهنتها سمنه. وبعد كده هنقوم حاطين البسبوسه فيها علشان ايه؟ ندخلها الفرن. طبعا احنا مشغلين الفرن قبل ما بنبدا عجن البسبوسه. شغلنا الفرن على درجه 180. طبعا اللي ما عندوش بوتاجاز بجرز بيبقى بدرجه حراره متوسطه ويحطها فيه. هنعجنها زي ما انتم شايفين كده. زي ما انتم شايفين كده نسويها في قلب الصينيه كده. زي ما انتم شايفين معايا كده. وكده يا حبايبي جبنا حله وحطينا فيها كوبايتين سكر، كوبايه ونص سكر، وكوبايتين ميه، وشويه فانيليا. وهنسيبه بقى يستوي. وبعد كده نطلع الصينيه. اول ما الصينيه تطلع معانا من الفرن نسقيها على طول بالشربات وهي سخنه. وبكده يا حبايبي الصينيه طلعت معانا من الفرن. هنسقيها طبعا والشربات يكون معانا لسه سخن وقافلين عليه وهي سخنه كده. شفتم؟ لازم تكون معانا سخنه وهو الشربات بتاعنا كمان سخن زي ما شايفين كده. هنقطعها ونجيبها لكم تاني. وبكده يا حبايبي بقى قطعناها وهتدوقوها وهتبقى جميله وهتعجبكم جدا. ومعانا هشه وطريه جميله ومش هتاخد منكم وقت. ما تنسوش بقى تفعلوا لي الجرس، تحطوا شير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد.